اشهر اثر جانبي لادويه تنظيم الدهون والكوليسترول، والسبب اللي بيخلي ناس كتير توقف علاجها وما تمشيش عليه بانتظام هي الالام العضليه. خليني اقول لك ازاي نتغلب على القصه دي في الفيديو ده بالتفصيل. بسم الله والصلاه والسلام على اشرف خلق الله. ازي حضراتكم؟ انا الدكتور احمد الشربيني، اخصائي امراض القلب. زي ما قلنا يمكن ده اشهر اثر جانبي للادويه دي، ويمكن ده اللي بيخلي ناس كتير ما تقدرش تتحمل القصه وتوقف علاجها بالرغم من اهميته لمرضى التصلبات الشرايين، الناس اللي مركبه دعامات. اولا احنا عندنا مواد فعاله كتير بنستخدمها من ادويه خفض الدهون والكوليسترول في مرضى قصور الشرايين، هي ماده الاتورفاستاتين والروزوفاستاتين. اولا لو انت ماشي على ماده الاتورفاستاتين يستحسن انك تغير لماده الروزوفاستاتين. كل 1 مللي من ماده الروزوفاستاتين بيساوي 2 مللي من ماده الاتورفاستاتين عشان تظبط جرعه دواء. رقم 2 نخلي الدواء قبل النوم مباشره، في فتره الليل قبل النوم مباشره. لو عملنا كل ده وبرده مفيش استجابه ممكن نضطر ان احنا نقلل الجرعه شويه او نخليها يوم بعد يوم لحد ما جسمك يتعود عليها ونرجعها تاني. رقم 4 بقى وده الاهم، كل اللي انا قلته ده لازم يبقى تحت اشراف طبيبك المعالج، متابعه دوريه ومستمره علشان نطمن على نسب الدهون والكوليسترول في الدم، ونطمن برده ان الدواء مش عامل لك اي اثر جانبي. ادعوا لوالدي بالرحمه والمغفره، ادعوا لاهالينا في فلسطين والسودان بالصبر والثبات. دمتم بصحه وعافيه.